السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال، تكون اموركم ان شاء الله كلها هي في صحة وسعاده. اليوم فيديو جديد، جيت نشارك معكم واحد الكغاتان بالخضره، ب les pâtes وبالخضره، كيجي زوين، كيجي ساهل والبنه يا سلام. هاد الكغاتان نتمنى اول حاجة هاد la vidéo انكم تتابعوا معايا حتى الاخر، هذه اول حاجة يعني من الشروط. هنايا عندي واحد المقيله درت فيها معلقه ديال الزبده، درت فيها شوية ديال الزيت البلديه، كنجيب شوية هكا ديال الدجاج على حسب كل واحد والكميه اللي غادي يدير. درت انا هنايا شوية ديال الدجاج قطعته هكا émincé، كنديرو يتشحر مع ديك الزبيده وديك الزويته. كنضيف ليه شوية هكا ديال الملحه، كندير فيه الثومه poudre، تقدروا ديروا الثومه العادية الا ما كانش، المهم الثومه وصافي، يعني هي poudre هي الاخرى، بجوجهم كيجيو زوينين. كندير شوية ديال الثومه انايا هكا بودغ، درت انا هذيك اللي كتكون بحال السميد، هي كتكون الصراحة مجهده احسن هذيك الاخرى اللي كتكون بحال الطحين. صافي هنايا كنشحر هذاك شوية ديال الدجاج مع ديك الثومه كيف قلت لكم. كنزيد عليه هنايا الشامبينيون، عندي هنايا شوية ديال الشامبينيون، الا كان عندكم frais تقدروا ديروه، انا هذا اللي توفر ليا. كندير شوية ديال البزار، شوية ديال السكنجبير، شوية ديال الخرقوم. تقدروا تستغناو على الخرقوم لان هاد la recette هي كيديروها يعني الشناوه، ما كيديروش هما الخرقوم بزاف، فانا غير على ديت اللون. راكم عارفين حنايا المغاربة لما كانش عندنا اللون شي حاجة ما كتجيناش زوينة. المهم انا درت هذاك شوية الخرقوم، تقدروا تستغناو عليه. واللي اهم واساسي في هاد la recette هي هذيك الصوجه، الصوجه تكون زايدة، يعني الملحة في الاول ديروا بحساب انكم غادي ديروا الصوجه زايدة، لان كيكون فيها هذاك le goût قلت لكم ديال الشينوا كتجي ناضيه. المهم انا كندير تقريبا نص كاس ديال الصوجه بالحق الخفيفة، الا كنتو غادي ديروا الثقيلة تقدروا ديروا معلقه هكا، معلقه ونص. انا حيت كانت عندي غير هذيك اللي خفيفة درت تقريبا نص كاس. صافي هنايا كنجيب عندي فلفله، عندي خيزو، وعندي ال courgette او القرعة الخضراء. الفلفله قطعتها هكا جوليان رقيقه، وخيزو حكيتو في هذيك الحكاكه الغليظة هو ال courgette. صافي من بعد ما كتهبط داك الدجاج كيتشحر وكيطلق لينا ديك البنه ديالو مع داك الشامبينيون، كنضيفوا هذيك الخضيره ديالنا، ايوا وكنبقاو نشحروا فيها حتى كتهبط لينا عاود هذيك الخضيره. غير هي المقله تكون يعني تكونوا مجهدين ليها البوطه، يعني هاد الخضرة خاصها ما تبقاش ما تطلقش الماء ديالها، تحاولوا ما امكن انكم تخليوها ما تطلقش الماء ديالها باش هكاك تبقى لكم في الغاتان كتبقى croustillant، كتبقى يعني شاده في راسها. صافي هنايا جبت واحد الطنجره درت فيها الماء، شوية زويته وشوية مليحة، ايوا وانا درت penne. تقدروا نتوما ديروا يعني les pâtes اللي عجبكم، تقدروا ديروا على حسب كل واحد و le choix ديالو. صافي هذيك الخضيره من بعد ما كتنزل نتوما شفتوها كيفاش كتبقى، يعني ما تخليوهاش طيب تتولي هاريه ما تبقاش كاع كتبان. صافي من بعد كنزيد عليها واحد شوية ديال sauce tomate، تقدروا ديروا نتوما يا sauce tomate اولا ديروا يعني مطيشه هكا تحكوها على حسب يعني كل واحد والرغبة ديالو. صافي كان هذيك المقله خصها تكون يعني vraiment تكون هذيك الخضرة كيف كنقولوا يعني شدات في المقله، يعني ما تكونش كاع طالقه الماء. راه وريتكم كيفاش خصها تكون، يعني باش الا بغيتو هاد la recette تجيكم زوينة، لانه هاد الكغاتان بهاد الطريقة راه كيجي لذيذ، ما كتعرفوش كاع واش كتاكلوا فيه الخضرة، وكتجي فيه واحد البنه يا سلام، كتجي زوينة بزاف. وكتجي الخضرة، كندير انا الخضرة كيف شفتوا راه هي كندير اكثر من les pâtes، نتوما راه غادي تشوفوها في التالي. صافي هنايا من بعد ما تسلقات ليا ديك les pâtes كنصفيها وكنضيفها لهذيك المقيله اللي فيها ديك الخضرة. صافي كنصفي هذيك les pâtes كاملة كيف كتشوفوا معايا. تخليوها خاصها واحد يعني واحد شوية، يعني ماشي غتطلق حيت باقا غادي تدخل لينا الفران، وهي راه ما كنديروش حنايا الصوص بزاف، يعني تكون مسلوقة يعني كيف خاصها واحد شوية. صافي هنايا كنضيف الموتزاريلا وكنضيف هذا فرماج حمر، درتهم انايا بجوج كيبانوا بحال بحال، حيت درت هذيك الموتزاريلا اللي بالاضام كتكون حمراء، كيكون ما كتكونش اللون ديالها ما كيكونش ابيض، كتكون غادية الصفوريه لانها كيكونوا دايرينها بالفرماج حمر. صافي نتوما تقدروا ديروا فرماج اللي توفر لكم، غير هي الموتزاريلا راه كتجي يعني les gratins كيجيو الموتزاريلا كيجيو معلكين، كيجيو زوينين. صافي في الاخر كنضيف هذا المعدنوس باش كيخلي ليا ديك الطيبة ديالو. ايوا من بعد كنحرك هذيك الخضرة مع ديك les pâtes، شوفوا ليا التعليقه، شفتوا كيفاش كيجي راه كتجي. ايوا صافي من بعد كنضيف هذيك الخضيره ديالي كيف شفتوا في هذاك ال moule اللي كيدخل الفران. ما كندير لا انا لا بيشاميل لا والو. الا بغيتوها يعني بطريقة واحدة اخرى، بغيتو ديروا بيشاميل ديروها، ولكن كتجيكم عادية بهذه الطريقة راه كتجي زوينه، le goût ديالها كيجي خطير. صافي، من بعد كنضيف شوية هكا ديال الموتزاريلا من الفوق، ما كثرتش بزاف لانني درت لداخل الموتزاريلا بزاف باش ما تجينيش مالحه، لانها كتكون sauce ال soja حتى هي كتكون مالحه. ايوا ولا كثرناها ثاني بزاف راه غتجينا ثاني مالحة بزاف. صافي، كندير انايا هاد شوية اللي شفتو. من بعد كنجيب شوية ديال الزعتر اولا الزعتره اللي على حسب يعني le choix ديال كل واحد اللي كان عنده. صافي، كنشعل الفران، كنشعل ليه غير من الفوق لان بغينا حنا غير تكراتينا داك الفرماج يذوب لينا وصافي. ايوا والكغاتان ديالنا من بعد ما كيذوب داك الفرماج كنخرجوها، ايوا وكنقدموها بالصحة والراحه. هانتوما شفتوها كيفاش كتجي، راه كتجي لذيذة بزاف، غير جربوها، والله الا انا راه متاكدة غادي تعجبكم لانها كتجي خطيره. ايوا واحد الملاحظة واحدة اخرى في هذه الخضره، تقدروا تضيفوا هذا، تقدروا تضيفوا les choux الا كيعجبكم، تقدروا تضيفوه راه كيجي حتى هو لذيذ بزاف، اولا البروكولي حتى هو كيجي معاها، كيجيو ناضيين، كيجيو زوينين بزاف. Voilà، la vidéo ديال اليوم ها هو، نتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم، نتمنى انكم تجربوا هاد la recette وتعجبكم، وبالصحه والراحه، وشكرا لكم ونهاركم مبروك.